فارقت أحبابا علي أعزة، فارقت أحبابا علي أعزة، كانوا بقلبي في أعز مكاني. فرزئت بعد فراقهم برزية، فمحت أصول السر من كتماني. إن لم تقرح أدمعي أجفاني من بعد بعدكم فما أجفاني. إنسان عيني مبتنأت داركم، ما سره نظر إلى إنساني. يا ليتني مت قبل فراقكم، ولساعة التوديع ما أحياني. ما للمنازل أصبحت لا أهلها أهلي، ولا جيرانها جيراني. ما لي وللأيام شتت صرفها حالي، وخلاني بلا خلاني. ولقد أتيت الدار بعد رحيلكم، فوقفت فيها وقفة الحيران. وسألتها لكن بغير تكلم، فأجابت ولكن بغير لساني. ناديتها يا دار ما صنع الأولى، كانوا هم الأحباب في أوطاني. كانوا نجوم من اهتدى فعليهم يبكي الهدى وشعائر الإيمان. أترى فهل تعود الدار تجمعنا كما كنا، بكل مسرة وتهاني. هيهات هيهات هيهات، قد عز اللقاء وسددت طرق المزار طوارق الحدثان. فإذا بكيت ولم تفض عيني دما، فإذا بكيت ولم تفض عيني دما لفراقهم يوما، فما أقساني.